بيتي يا الله، بيوت احترقت. هاي اصلاحات الاسد، حرق المنازل، هاي اصلاحات الاسد هاوي، هاي اصلاحات 2012. مدينة عبد الله مسعود تقوم باطفاء الحرائق. هاي العصابات المسلحة، هذه العصابات المسلحة الذي يقول عليها. الله اكبر. نحن نقوم باطفاء منازل. نحن ما لنا عصابات، نحن بنخاف الله. قولوا له للديوس الاسد، ليكوا شو عملوا عصاباته، عصابات الاسد الكلوب. حمص بابود 24/5/2012. نحن حماية 24/5/2012. قصف للمنازل من قبل النظام السوري. حسبنا الله ونعم الوكيل. أخي هذا المنزل، هذا المنزل يلي هببوه عصابات الأسد، ونحن اللي عم يقولوا عنا عصابات إرهابية، نحن اللي قمنا بتطفية الحريق. هاي الحشوات عم يضربونا فيها. هاي هي الحشوة اللي ضربونا فيها، هاي هي الحشوات اللي عم يضربونا فيها. نحن هون لحماية المدنيين وممتلكاتهم، طلع شو عملوا؟ نحن اللي طفيناها، والقذيفة والقواذف القاذف اللي ضربونا فيه هيك المبنى. هاي مبنى شعبة التجنيد بحي بابهود، ضربونا من هنيك، اجت القذيفة هون وهببت البيت. هاي عصابات الاسد. بعثوا لنا المراقبين، اخي ليش بعثوا لنا اياهم لعنا لهون؟ اذا عم ننقتل ونندبح وتهب بيوتنا وما حدا عم يطلع علينا، ليش هدول المراقبين؟ اذا بندق لهم بنحكي معاهم ما بيردوا علينا. حسبنا الله. اخي نحن ما لنا الا الله. حسبنا الله ونعم الوكيل. هاي هي المنازل اخي، تفرج شو عملوا فيها. ليك اخي، ليك هاي هي شعبة تجنيد، صور لي اياها، ليك الامن وين قاعد. وهي مدرسة خالد ليك عند الملكية، ليك المتراس تبعهم. قدم لعندي. بس دير بالك من القناصين، هذا المتراس تبعهم. ليكو شايفه؟ هديك المبنى العالي من هنيك ضربونا. هاي القواذف من هنيك عم تجينا. قام النظام السوري بقصف هذا المنزل قذائف ال RPG. قامت كتيبة عبد الله بن مسعود بإطفاء هذا الحريق. حسبنا الله ونعم الوكيل. حمص بابوت 24/5/2012.